السلام عليكم، مرحبا بكم معنا الاخوان. اليوم في واحد la vidéo، واحد الخريجه اللي غتكون ان شاء الله زوينة. انا واحد الصديق ديالي جينا هنايا حدا افران، في الخرجه ديال افران، في الطريق ديال زاوية افران، واحد ال cascade اللي زوين، واحد المنتزه اللي رائع. يوم الاثنين، واحد النهار اللي خاوي، كاين هنا الصوت ديال العصافير والصوت ديال المياه، الصوت ديال الشلالات اللي جايين من عين فيطال. غندوزو هنا واحد العشية اللي زوينة وغنطيبوا الغديوه ديالنا ان شاء الله. خليكم معنا نشوفوا الطبيعة بعدا كيفاش دايرة، وان شاء الله غدوزوا معنا واحد الوقيته اللي زوينة. هنا واحد الهدوء ديال الطبيعة والصوت ديال الطبيعة، يا سلام عليك، بعيدا عن الضجيج ديال المدينة وديال صداع المدينة. باش نجيبوا المسائل ونجيبوا اللعيبات ديالنا ونحاولوا ما امكن اننا نتانستالو ونقادوا الطبيعة ديالنا. اخوان قدينا البلاصة ديالنا، قدوا البلاصة فين نديروا ان شاء الله الفخر والمجمر، وقدوا ان شاء الله الغديوه ديالنا طيب على خاطر الطويجين، ومن بعد غنقدوا واحد الكيكه ديال اتاي. وبصراحة ما تقدروش تصوروا شحال هذا المنظر هذا واعر وزوين. الهدوء هنايا وكلشي صراحة زوين. كنصح ان اي واحد شاف هذا الفيديو يجي لهنا يرتاح انه مع راسو ويدوز وقيته اللي هي زوينة. طريقة اللاعبين الكبار. قطعوهم تيخليهم طوال. بدات كتشد العافية مع الريح. غير الرماد يكون لك الرماد سخون. مع دابا الخلا ماشي بحال سميتو، خصك ضروري سميتو. زيد العواد. زيد شحال ما زدتي شحال ما مزيان. نتوما دابا الخوت منين شدات لنا العافية نحاولوا ما امكن نقادوا الطاجين باش منين يتقاد داك الجمر تما وتقاد العافية مزيان ان شاء الله نصبوا الطاجين ديالنا اللي غيكون طاجين ناضي. ديرها دايرة ولا؟ لا ديرها مشلضه هكا. بصلة كبيرة جبت. لا يدير النص ديالها. دير هكا. صافي ضرب ضرب. شي هو تشوميشه. شي هو تشوميشه مع فؤاد. طويجين بالبرقوق والزبيب. نحسبوه لكم ب 100 درهم الخوت. الثمن اللي هو زواون مع الطبيعة. شرينا واحد الفاخر ب 10 دراهم فيها التخت. نصيحة ما تبقاوش تشريو الفاخر، ديروا العواد. هذا هو الشكل النهائي ديال الطويجين. نتسناو العافية على ما تقاد العواد، بما ان الفخر دارها بينا الفاخر ما صدقش. نتسناو العواد ان شاء الله يوليو جمر وغنديرو الطويجين ديالنا. انت الطويجين تيطيب ما شاء الله، صوت الطبيعة. وهنايا واحد يا سلام. هذا. عندنا الاخوان الطويجين قرب يطيب والغدا قرب يوجد. انا كنحاولوا ما امكن اننا نستمتعوا بهذا الصوت الجميل ديال الشلال ديال الماء، مع صوت العصافير، مع الهدوء، مع صوت الطبيعه. donc هنا ما كاينش صداع ديال بنادم، ما كاين صداع ديال حتى شي حاجة من غير انك كاين واحد الصداع ديال الطبيعة اللي هو مهدئ في الاصل ديالو، ماشي صداع. طيبنا الكفيشه ودابا تنطيبوا القطيبات ان شاء الله. هادو اخر اللمسات. اهم حاجة هي ان ملي كتسالي الجلسة ديالك وديك الامسيه اللي دوزتي وديك الجلسة اللي دوزتي، انك تخلي بلاصتك نقية كيف ما خليناها حنايا، كيف ما لقيناها او لا احسن كاع. وحتى la poubelle ديالك ها هو كنجمعوه هنايا وكنديوه نرميه في اقرب poubelle كاينه. ما نخليوش بلاصتنا موسخه، ما نخليوش بلاصتنا خايبة، باش هكا كتسمى ديك الجلسة اللي دوزتي كانت مزيانه. اما الا كان العكس فهذا راي اخر. انا زدت دابا هاد la poubelle اكرمكم الله، غنمشيو نرميوه في اقرب poubelle كاينه هنايا باش نحافظوا على المكان ونحافظوا على الطبيعة. للاسف ان حتى هنايا كنلقى بعض الاماكن اللي صراحة موسخين، هما اليوم خلاوهم موسخين. هذه هي اخيب حاجة فينا للاسف. تحياتي، الله لا يخطيك، الله يحفظك، الله لا يخطيك الشيخ، الله يعطيك الصحة. اكون جيتو لهنا بلايصه زوينة ولا الواد. ها شكون اللي كيخليوها بلاصة موسخه؟ هذه هي اللي خايبة، راه هو جمعتو غنمشيو نرميو في اقرب poubelle. ها هي فهمتك. ها حنا راه شفنا داكشي، هضرنا نيت عليه انا والدري صاحبي، كي راه مشيت لقيت الكراطون وداك التخربيق، وكيف ما لقيتيها نقية خليها نقية. اودي راك عارف ضروري كيكون واحد النوع، راك عارف. لا داكشي نيت اللي صورت، ولا صورت هذاك الشيء قبيلة. مشيت هضرت نيت على هاد المسالة ديال غير واحد article ديال 3 دقائق ولا 4 باش عرفنا. تحياتي بصحتكم، الله يحفظك. هذه واحد المسألة مهمة دوا معايا فيها واحد الراجل هنايا صراحة، على الناس اللي تيخليو بلاصتهم موسخة. فعلا حتى هو تيتشكى من هذا الأمر، قال لي دائما كنجي كنلقى الناس مخلين هنا صراحة بلاصتهم موسخة. هذه هي أخيب حاجة فينا، كنستمتعوا كندوزو وقتنا، كندوزو أي حاجة زوينة، ولكن في الآخر كنخيبوها وكنخسروا وكنخليو المكان موسخ ب la poubelle. تحياتي لكم، نتلاقاو في فيديو جاي إن شاء الله.